أنا أتوقع أن كأس أفريقيا التي ستنظم في المغرب لن يفوز بها. لأول مرة في التاريخ سيشهد كأس العالم 2026 حدثا غير مسبوق، حيث ستنجح. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم، هذا الفيديو تعطل عليكم بزاف، في شهر دابا ما حطيتش فيديو ملي بدا كاس افريقيا. المهم، الفيديو هذا غادي ندخلوا، غادي نشوفوا التوقعات ديال ليلى عبد اللطيف وبعض الناس، وانا التوقع ديالي على شكون غيدير كاس افريقيا، حيت ما بقى فيه والو اصلا، باقي واحد 6 مارس بعد الموت اش من 6 ولا ما يلا تأهلت الجزائر. دابا بانت ليا ماركت واحد البيت في اخر الثواني على الكونغو الديمقراطيه. داكشي علاش غادي ندخلوا دابا. قبل ما ندخلوا، نتمنى تكون هبطتي خليتي واحد like، abonner، وشي حاجة اخرى كتعرف ديرها ديرها، وخلينا نبداو الفيديو. الله تقول شي حاجة تصدمنا بها وصافي. أن كأس أفريقيا التي ستنظم في المغرب لن يفوز بها لا المنتخب المغربي ولا الجزائري ولا التونسي. ايوا، شكون بيربح بها؟ انا وقتها انا مغربي، قالت لك ما بها لا منتخب جزائري لا تونسي لا مصري لا مغربي، لا واحد من هذا. يعني البيضين ما تعاونوش يديوها المرة، شي فرقه كحلة وصافي. شوفوا شكون الفرقة هذه. المصري، ورغم قوة هذه المنتخبات العربية وحماس جماهيرها، إلا أن توقعي يتجه بقوة نحو القارة السمراء. بان ليها كتخور هاد ليلى عبد الله، هاد المرة خورات، ما كاين ما جابتهاش هاد المره، وما عطاوهاش. هذا اللي كيعطيها التوقعات، هاد المرة ضحك عليها وما عطاهاش اللاص. ما نقولوا المغرب حيدنا مصر هانيه، حيدنا الجزائر هانيه، حيدنا تونس، نقولوا تونس، المغرب اوفا كاس العرب يلاه داو، ما يديوش كاس افريقيا، راه même بيطيحوا اصلا. أتوقع أن المنتخب السنغالي سيكون هو البطل وسيحمل الكأس من قلب المغرب السنغال. ما كانش يديرها ساديو ماني، ما كانش ساديو ماني كبير اصاحبي، اش باغي اش غيدير باقي ساديو ماني؟ ما كاينش هادشي. هاد المرة خوره ليلى عبد اللطيف، هاد المرة هذا ما عطاهاش اللاص، كذب عليه، ضحك عليه هاد خونا هذا. تملك كل المقومات: الخبرة، القوة البدنية، الانسجام والروح القتالية. دابا هي هادي ماشي قدرات ولا عطات واحد، هي مشات هي بحال قلتي حللات، حيت عندهم هما عوازه صحاح دايرين فعلي. لا، المغرب غتدي، واخا بيضين، واخا قصار، واخا كلشي غتديه. المغرب تنظم فيها كاس افريقيا غيبقى فيها. وبالنسبة لهذوك اللي قالوا ماشي هذيك بيلانتي في الماتش ديال تنزانيا، هذيك بيلانتي وبصحتها، فهمتي؟ donc داكشي اللي كاين، والمغرب اللي تديها لكاس افريقيا ان شاء الله. التوقع ديالي عطيتو من دابا. المنتخب ديال الكونغو صاحبي عجبني فيه، هما واعرين ناضيين لاعبين، يلاه ما كيشدوا لاعبين دابا ماتش يقدر باقي كاع ما سالاش. وبان ليا واحد سميت نسيت داك اللاعب اللي ماركا عليهم تاع الجزائر، دابا يلاه تماركا واحد في الشوط الثاني في الاشواط الاضافيه، يلاه تماركا واحد البيت، donc صحاح. ولكن عجبني ال tenue ديالهم، احسن tenue عجبني في العالم انا هو ديال الكونغو. بغيت شي واحد بحال ال tenue ديال الكونغو يعطي ليا، شي كونغولي يجي عندي يعطيني tenue حبذا لو يكون original. عجبوني ال tenue، عجبني ال tenue ديالو، اللون ديالو، ال design وكلشي. يعني احسن جمهور في كاس افريقيا فعلا. هما ماشي جاو، هما اصلا كاينين في المغرب، هما اصلا les mon amis العوازه كثار عندنا في المغرب، كاينين بزاف، بين دار ودار كتلقى دار ديال العزاوه ساكنين فيها عزاوه. وهما تبارك الله ماشي كيكون ساكن واحد العزوه ولا جوج، تيكونوا كثار في الدار. دار دابا كتدق ساكنين فيها العزاوه تيخرجوا لك 30 عزوه، donc هما كثار déjà كاينين عندنا في المغرب. ما داكشي علاش ما غاديش نستغربوا الا كانوا في ال terrain ولا مرمرين في ال terrain، surtout اكادير فيها بزاف عامرة. يا شتا تا ولاد الملك تيفرحوا بحال والله الا غريب هادشي، شوف ينقزوا اصاحبي يفرحوا حيت ربح المغرب. قلت ما خونا هذا واش شي واحد حتى هو لاباس عليه ولا شي واحد من القصر؟ هاد الناس هادو هما معروفين كاع، شي العقل الكبير، فهمتي؟ بنادم بدا ينقاز وفرحان، هو راه هو فرحان من الداخل، فهمتي؟ خرج في داكشي لبرا. السباع كداير بحالي تبارك الله. ها هي لاله سلمى، هادوك اللي يقولوا ماتت ولا ما عرفتش شنو، ها هي لاله سلمى مرت الملك محمد السادس اللي عنده المغرب كامل، عندها ايفون 12. واحد صاحبي انا كنعرفو ما خدام ما ردام ما عنده وكالي ومع الزوافري وعنده ايفون 16. وشوف انت الدنيا كيفاش غادا، وانا عندي iPhone 14 عباد الله، يلاه بادي اليوتيوب، جيني شي واحد مجهد. كاين العائلة الملكية في ال terrain وليت تغسل المغرب مع تنزانيا. تيضمري كي داز الماتش ديالهم صاحبي، واحد الماتش خاص ديال بصح. Soyez concentrés. Soyez concentrés. Il faut concentrer. والو السمية احلى كيشبه لواحد خونا كي او شتيو iPhone 17 هذا كيبان الرقم اللي جاب الكونغو، كيبان في الكاميرا ديال ال iPhone. زين بس الجزائر. هاد خونا هذا اللي مفرج في الكونغو، ها هو هنايا، ها هو هنايا، ها هو وجهو، ها وجهو، ها وجهو، طلعو شوية، ها وجهو، ها وجهو، طلعو عاوتاني شوية، ها وجهو. واش بوحدو هاد خونا بوحدو اللي جا كيشجع الكونغو؟ وانا كنقول علاش ما دارو والو في هاد الماتش؟ جا مشجع واحد اللي جاو، راه هادشي هذا. غادي نشوفو الا كان شي مشجع اخر. ها هو عاوتاني 2025 زدت هنايا، خرج لي عاوتاني هو نيت. هاد الماتش هذا ديال الجزائر تاع اليوم بالضبط بحال الماتش ديال المغرب وطنزانيا، ماتش قاصح باش ما غادي داكشي كيتعدى. فهمت؟ راه الجزائر غادي تتلاقى مع غادي يجي طيب صعب باش ما غادي داكشي الماتش كيصعب. رجل ماتش بيت واعر هذا اللي كنحطو قبل المربع العملي بشي 3 سنتيم. المهم راه بيت زوين وفيه مغامرة كثيرة، حيت راه بإمكانه أنه يباسي، زاد احتمالية أنه يتماطل. لكن هو شنو دار؟ هو راه الكرة جلفها direct، هو ماشي جلفها، هو بغا يماركي ولكن تماركا، ولكن هو يقدر يدير يعطي assist وغيدير 100%. هاد البيت هذا راه risque بزاف. ال gardien تاعو راه ما مشاش ليه، حساب ليه واش خرجات. راني خونا في 90، بارك الله عليه. شتي هاد خونا هذا كان بامكانه يعطيه assist وخاوي تما وغادي يتماركا بيت 100%، لكن هو اختار انه ماركي من تما ليه. هو الجزائر على ربحات المغرب، واش غادي تربح المغرب هاد الكاس؟ الضوبل الفرحة ولا الفرحة.